دونك اول تمرين غادي نبداو. قال لك لكل سؤال جواب واحد صحيح المطلوب وضع علامه في الخانه في خانتي. دونك هنايا هكذا كيتحط الكونكور. اولا قال لك حل المعادله 3 ln x plus 1 moins 2 ln x est égal à ln x plus 7 في المجموعه r. دونك غادي نبداو بسم الله. 3 ln x plus 1 moins 2 ln x est égal à ln x plus 7. اش كتلاحظوا هنايا عندي ln. دونك باش نحيد ln من الطرفين خصني تكون عندي هنا واحد ln وهنا واحد ln. دونك غنجمع هاد الالانات هادو الانات، وهنايا غادي تبقى عندي واحد الالان باش غادي نختزل بها، نطلع بالاكسبونونسيال ونختزل بها. دونك بانت لكم الفكره. غادي تحاولوا نتوما تحبسوا الفيديو وتحاولوا ديروها بوحدكم، ومن بعد تشوفوا الجواب واش هو هذاك. دونك غنطلع لا بويسونس كما كتعرفوا هنايا. باش خدمنا بالقاعده ديال ان ln ديال واحد u على لا بويسونس n est égal à n ln u. Donc implique أن ln ديال x plus 1 à la puissance 3 sur x au carré est égal à ln تاع x plus 7. d'accord. donc هنايا غادي تكون عندي القاعده اللي خدمنا بها ln تاع a moins ln تاع b est égal à ln de a sur b. دونك هنا نقدر نرفع بالاكسبونونسيال. الا دخلت الاكسبونونسيال هنا ودخلت الاكسبونونسيال هنا غادي نختزل بها ولا غادي تهبط ليا. غتبقى لي x plus 1 à la puissance 3 sur x au carré est égal à x plus 7. implique أن x plus 1 à la puissance 3 est égal à x plus 7 x au carré. دونك هنايا انا في الحقيقه ما حافظاش المتطابقات الهامه على puissance 3 ديال 3، ولكن كنسلك راسي بهادو ديال او كاري. دونك كان هادي على بيسونس 3 كتساوي لي x plus 1 fois x plus 1 على بيسونس 2، وغادي ندير النشر عادي. دونك 2x au carré plus 2x plus 1 est égal à x à la puissance 3 plus 7x au carré. donc implique أن x plus x à la puissance 3 plus 2x au carré plus x au carré plus 2x plus 1 est égal à x à la puissance 3 plus 7x au carré. donc غنختزل x à la puissance 3 implique هنايا دونك عندي 3x au carré وعندي moins 7x au carré. دونك جبت هذه لهنا غتبقى ليا plus 3x plus 1 est égal à 0. دونك هذه غتعطيني moins 4x au carré plus عندي هنايا 3x plus 1. وهنا غيبقى ليا نحل المعادله من الدرجه الثانيه عاديه جدا. دونك غادي نحسبوا دلتا غيساوي ليا b au carré هي 7 باردون. دونك غادي نحسبوا دلتا 3 au carré سي 9. دونك غادي نحسبوا دلتا اللي هو 9 moins fois moins 4 donc plus 4 fois 4 c'est 16. donc 16 غتعطيني 25. donc delta positif اذا x1 اش غتكون moins b donc c'est moins 3 moins la racine c'est moins 5 sur 2 fois moins 4 c'est moins 8. x2 غادي تكون كتساوي ليا moins 3 plus 5 sur moins 8. donc غادي تعطيني moins 8 moins 8 sur moins 8 غتعطيني 1 et هادي غادي تعطيني 2 sur moins 8 c'est 1 moins 1 sur 4. إلا جينا لهنا وشفنا الأجوبة اش غنتلاقاو؟ كاين عندي 2 4 5 3 آخر. دونك حنا شنو هنايا تلاقينا 1 تلاقينا moins 1 sur 4. دونك شنو هو الجواب؟ آخر ما تلاقيتوش. غندوزو للسؤال الثاني. قال لك مجموعة تعريف الدالة العددية f للمتغير الحقيقي x المعرفة بما يلي f de x est égal à ln 1 moins 1 sur racine de x. دونك هنايا هادي راه درتها معكم في الفيديو اللي قبل. غتلقاو سي 01 union 1 plus l'infini. دونك رجعوا الفيديو اللي قبل وغتلقاو هي كما قلت لكم شنو هي لاستيوس اللي درنا في هذا التمرين هذا. درنا ان نرجعوا لهنا درنا لاستيوس اللي درنا في هذا التمرين هذا. دونك استيوس درنا ان الا كانت عندك ln ديال u de x القيمه المطلقه دونك دي دو اف ديالها خص اولا خص u de x تكون كتخالف ليا 0. نحل ليه المعادله وهنايا كتبقى ليا u de x خصها تخالف ليا 0 الا كان فيها الجذر خصو يكون بوزيتيف
وإلا كان عندي المقام خصو يكون كيخالف زيرو. دونك جوج تاع الحلول، جوج ديال الحالات، المقام خصو يخالف ليا زيرو والجذر خصو يكون بوزيتيف. الجذر خصو يكون بوزيتيف او يساوي بوزيتيف. داكوغ. دونك ندوزو لسؤال اخر. لتكون اكس مجموعه تعريف الداله اف معرفه بنفس نفس الداله اللي قرينا قبيله ln 1 1 sur racine de x. قال لك لدينا اف بريم دو اكس، يعني غادي نحسب اف بريم دو اكس. دونك اف بريم دو اكس اش غتكون كتساوي ليا ln de 1 moins 1 sur racine de x بريم. دونك شنو هي؟ كنعرفوا ان ln de u prime c'est u prime sur u. هاد القاعده قريتوها في الباك بيان سور. دونك سي u prime sur u. دونك اش غتساوي ليا؟ غتساوي ليا 1 moins 1 sur racine de x prime على 1 moins 1 sur racine de x. ياك. دونك هادي نتوما باش ما تغلطوش وباش ما يدوخكمش الحساب اجيو لهنايا وديروا 1 moins 1 sur racine de x prime بوحده est égal. دونك ان بريم حاولوا تجربوا في الحساب، يعني ما تبقاوش معطلين. دونك ان بريم ما غاديش تكون عندها كونستانت، غتبقى ليا موان 1 سور راسين دو اكس بريم. دونك هادي اش غتعطيني؟ سي اكس. دونك شنو هي القاعده اللي غنستخدموا؟ او سور في بريم اش غتساوي ليا؟ غتساوي ليا في او كاري سور او بريم فوا في موان او فوا في بريم. ياك قريتوا هاد القاعده؟ Donc c'est x racine de x au carré, c'est x. غتبقى ليا moins 1 fois la racine, moins 1 prime fois la racine de x c'est 0. غتبقى ليا واحد لو موان هنايا. هاد لو موان ديال هادي اللي خرجنا قبيله غيبقى ليا موان u prime اللي هي racine de x prime fois le 1. Donc غتولي ليا بلس racine de x prime sur x. دونك الا ما كنتوش حافظينها، الا ما كنتوش حافظين لا غاسين شنو هي المشتقه ديال غاسين دو اكس بريم، غتولي هي اكس على بيسونس 1 دومي بريم. دونك غتهبط ليا 1 دومي اكس 1 دومي موان 1. دونك اش تولي 1 دومي فوا اكس موان 1 دومي. دونك هي شنو غتولي لكم؟ سي 1 دومي فوا لا غاسين دو اكس. صافي. دونك غنرجعوا لهنايا شنو غادي تولي لينا؟ دونك غادي نديرو هذا جانبا. غادي تولي لينا 1 demi 1 sur 2 racine de x fois le x. بلا ما تحاولوا تطلعوا على بيسونس 3 يعني على racine de x على بيسونس 3. دونك خليوها بحال هكاك من بعد غادي تختزل. من بعد غادي نجيو نعوضوا في f بريم. اش تعطينا؟ غتعطينا 1 sur 2 la racine de x fois x sur هنايا غادي نعملو باغ x باش نختزلوا بها. غتعطيني لا racine de x moins 1. دونك غادي تمشي ليا هادي مع هادي، غتبقى ليا 1 sur 2x fois هنايا عندي fois la racine de x moins 1. اي هادي هي f prime de x. الا جيتو هنا اش غتلقاو؟ سي صا. دونك شنو غادي نتلقاو هنايا؟ غادي تلقاو الاختيارات وهنايا مكوشيه على الاختيار الصحيح اللي هو 1 sur 2x racine fois la racine de x moins 1. دونك ندوزو لتمرين اخر. قال لك احسب نهايه المتتاليه 3 sur 2 à la puissance n plus 1. ديما المتتاليه كنحسبوها في بلس لانفيني. دونك كما قلت لكم في لي بارتي لا بارتي 1 قلت تاع الماتيماتيك، قلت لكم دي زاستوس تاع المتتاليات ملي تبغيو تحسبوا النهايات. دونك ما غاديش نوريهم لكم دابا، سيروا رجعوا لا فيديو الاولى وغادي تلقاوهم. دونك نيشان شنو غادي نجيو نديرو؟ سي لا ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال 3 sur 2 à la puissance n fois 2. دونك هنايا تحاولوا تخرجوا 2 à la puissance n. Donc c'est quoi? C'est la limite quand n tend vers plus l'infini dièle 3 sur 2 fois 1 sur 2 à la puissance n qui est égal à la limite quand n tend vers plus l'infini dièle 3 sur 2 fois 1 demi à la puissance n. Donc أنا شنو درت هنايا؟ خرجت 1 demi à la puissance n. خرجت واحد q اللي على بيسونس ان باش نعرف شنو ندير ليه، باش نعرف النهايه ديالو، لان قلنا كاينين 4 ديال الحالات ديال النهايات المتتاليه، خصني نتلاقى واحد الحاله منهم باش تخرج لي النهايه. دونك شنو تلاقيت هنايا؟ تلاقيت لا ليميت ديال q على بيسونس n تيل كو هاد لو q هذا الي انفيريور ا 1. دونك بين 0 و 1 ياك. شنو قلنا ان النهايه ديال هادي اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا دونك لا ليميت غادي تساوي ليا 0.
Donc شنو غادي نعوض هادي؟ غادي تعوض سي 3 sur 2 la limite quand n tend vers plus l'infini ديال 1 demi à la puissance n et هادي la limite ديالها c'est 0 donc 3 sur 2 fois 0 est égal à 0 c'est 0 donc la limite donc نكتبوها هنا donc la limite est égale à 0. غنرجعو للورقه ونشوفوا واش عندنا داكشي صحيح. دونك الا رجعنا غنتلاقاو 0 دونك صحيحه مزيان. كما قلت لكم في الفيديوهات اللي قبل قلت لكم انهم هما كيبغيو يطيحوكم في البياج. مثلا هنايا كون درتي لا ليميت ديال كيو كتساوي 1 هما دغيا يقدروا يهبطوك. مثلا نتايا دابا نسيتي ودرتي ان لا ليميت ديال q à la puissance n tel que q بين 0 et 1 est égal à 1 دونك غتخرج لك 3 sur 2. ها هما عطاوها لك حتى هما راه كيقول لك ها كلشي عليها. علاش؟ لان سؤال واحد كنقول لكم سؤال واحد راه يقدر يهبطك بين 900 واحد. الالاف ديال الناس انا كنت دوزت في الميديسين 1000 واحد اللي مدوز فيها. سؤال واحد يقدر يهبطك بين 900 واحد. ركزوا فيها مزيان وفكروا فيها مزيان وراه غادي تبان لكم. دونك داكشي علاش الهامش تاع الخطا خصو يكون قليل جدا، وهو في الحقيقه في الاخر كتاخذ غير اللي مكتبه لك، وانما انت خصك دير شويه المجهود. المهم كيبقى فيك الحال الا ما درتيش مجهود، اما الا درتي مجهود ديك الساعه راه ما غيبقاش فيك الحال وكتقول بلي راها مكتبه والحمد لله. دونك غادي ندوزو سؤال اخر قال لك احسب النهايه ديال اس ان. اس ان هي متتاليه. دونك لا ليميت بغيت لا ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني ديال 3 sur 2 à la puissance 2 plus 3 sur 2 à la puissance 4 plus 3 sur 2 à la puissance 2n. دونك هنايا انا باش نحسب لا ليميت شنو خصني نخرج يا اما متتاليه حسابيه ولا متتاليه هندسيه. متتاليه حسابيه كتكون هو الاساس فوا u à la puissance 0 ولا الحد الاول، والمتتاليه الحسابيه كتكون r يعني الاساس زائد الحد الاول. هنايا شنو غادي نلاحظ؟ غنلاحظ ان عندي هنايا اولا عندي نعمل بثلاثه نخرج عليا 3 دونك غتبقى ليا 1 demi à la puissance 2 plus 3 demi à la puissance 4 plus 3 sur 2 à la puissance 2n ياك. باردون هنايا راه عملت اش كندير دونك ياك. هنايا شنو غادي نلاحظ؟ غنلاحظ ان عندي هذا كله او كاري، هذا كله على بيسونس 4، هذا كله على بيسونس 2n. انا لا، انا بغيت متتاليه اذا خص الحدود يكونوا متابعين، واحد على بيسونس 1 واحد على بيسونس 2 واحد على بيسونس 3 وهي غادا باش نتلاقى المجموع ديالها، لان شفنا المجموع ديال جوج متتاليات. قلنا الا كانت عندي مثلا اس ان متتاليه اللي هي حسابيه، اذا شنو غادي يكون المجموع ديالها؟ قلنا ان المجموع ديالها اس ان غادي يساوي ليا انا حافظها بالعربيه دونك الحد الاول زائد الحد الاخير فوا مجموع الحدود سور 2 ياك. هذه بالنسبه للمتتاليه حسابيه. وبالنسبه للمتتاليه هندسيه نقولوا ان اس ان هي متتاليه حسابيه. اش غادي يكون المجموع ديالها؟ دونك باردون هنايا هندسيه. دونك المجموع ديالها غادي يكون هو اس ان est égal à 1 moins q و q كيكون هو الاساس فوا مجموع الحدود هنايا. دونك غيكون مجموع الحدود على 1 moins q اللي هو الاساس فوا q à la puissance الحد الاول. دونك هذا هو المجموع تاع متتاليه هندسيه. دونك كما قلنا ان المتتاليه الحسابيه هي ملي كندوز من حد لحد كيتزاد ليا شي حاجه، كيتزاد ليا واحد العدد اللي هو ثابت اللي هو ار الاساس. ولا كانت عندي هندسيه فمني كندوز من حد لواحد اخر كتضرب ليا في كي اللي هو الاساس. دونك هنا اش كيبان ليا؟ دونك غنجيو لنا لا ليميت كون ان طون فيغ بلس لانفيني غادي يبان ليا 1 sur 2 على بيسونس 2 4 حتى ل 2n. هنايا خصني نختزل بواحد 2 ماشي نختزل بها وانما نعمل بها، لان عندي 1 sur 2 à la puissance 2 هذا معمل بيناتهم. دونك غادي نخرج 1 sur 2 à la puissance 2 à la puissance 1 plus 1 sur 2 à la puissance 2 à la puissance 2 plus 1 sur 2 à la puissance 2 هذا à la puissance n. دونك هنايا شنو درت؟ خرجت حدود الحد الاول زائد الحد الثاني زائد الحد الاخراني
وهنايا في لا بويسونس شي حاجه اللي متابعه دونك 1 2 3 حتى الان. دونك هذه كتسمى متتاليه. كي دايره هذه المتتاليه هندسيه. علاش؟ لان ملي كندوز لهنا لهنا فاش كنضرب في 1 sur 2 على بويسونس 2 يعني 1 sur 4. فيما كندوز من هنا لهنا كنضرب في 1 sur 4. داكشي علاش هنايا لا بويسونس كتولي كتزاد ليا ب 1. دونك هذه متتاليه اللي هي هندسيه. ملي كندوز من هنا لهنا كنضرب في 1 sur 2 على بويسونس 2. داكوغ. دونك اش غادي تولي ليا المجموع ديالها ولا المجموع ديال هذا سي est égal à la limite quand n tend vers plus l'infini. هاد المجموعه تولي ليا متتاليه هندسيه q على بويسونس مجموع الحدود على 1 moins q le tout fois q à la puissance الحد الأول. إذا كتساوي لي لا ليميت كون ان تون فيغ بلوس لانفيني ديال 1 موان 1 سور 2 على بويسونس 2. مجموع الحدود هو n الحد الأخير ناقص الحد الأول موان 1 بلوس 1 سور 1 موان 1 سور 2 على بويسونس 2 فوا 1 sur 2 à la puissance 2. الحد الأول شنو هو 1 donc à la puissance 1. غتعطيني سي لا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال 1 موان دونك غتمشي ليا هاد لو 1 موان 1 موان 2 à la puissance 2 à la puissance n على 1 موان 1 sur 4 دونك إلا عملت هنا فوا 1 sur 4 دونك غادي تولي ليا لا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال 1 moins 1 sur 4 à la puissance n على 4. إلا عملت هنايا غتعطيني 4 moins 1 سي 3 sur 4. وهنايا نسيت واحد لو 3 باردون هنايا زيد واحد لو 3 ها هي راه نسيتها لأن بقيت خدامه غير بهذا المجموع هذا لأن راه عملت ب 3 في الفوق دونك 3 sur 4 وهنايا غتعطيني 3 sur 4 دونك غادي تمشي ليا غتبقى ليا دونك نكتبها من الأحسن نكتبها غتمشي ليا ها هي وغتبقى ليا سي لا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني دو 1 موان 1 sur 4 على بويسونس n. كما كتلاحظوا ان 1 sur 4 راه محصوره بين 0 و 1 دونك لا ليميت تاع 1 sur 4 على بويسونس n كون ان طون فيغ بلوس لانفيني est égal à 0. هاهي هادي هي باش خدمنا هاد القاعده. دونك لا ليميت شنو غتساوي؟ هادي غتساوي ليا 0 دونك غتمشي ليا لا ليميت تاعها غتبقى ليا لا ليميت est égal à 1. دونك لا ليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديالاش تاع اس ان غتساوي ليا لو 1. دونك هذا هو الجواب الاخير. غنجيو نتيقنوا نشوفوا واش داكشي تلاقينا. دونك ها هو كيفاش كيبان لكم 5 هنايا كيبان لكم دورنا 1 دونك صحيحه. نمشيو للستة التكامل. دونك هذا يقدر اول تمرين غادي نخدم معكم بالتكامل. بغيت التكامل من 1 حتى 2 ديال اكس بلس ln دو اكس. دونك هنايا كتعرفوا باللي ln دو اكس ما كتعرفوش نتوما الاصليه ديالها. دونك هنايا غادي نفرق لانتيغرال دي دو اكس دي دو اكس. غادي نفرق لانتيغرال هنايا غادي يكون لانتيغرال من 1 حتى 2 تاع اكس دي دو اكس شنو هو دونك سي اكس او كاري سور 2 لي بورن من 1 حتى 2 زائد لانتيغرال من 1 دومي من 1 حتى 2 ديال دي دو اكس تاع ln دو اكس. دونك كما كتعرفوا ان ln دو اكس ما كتعرفوش الاصليه ديالها دونك غادي نعطيكم الاصليه وغادي تحفظوها. غادي نبرهن لكم عليها ولكن خصها تحفظ لان ماشي فيما تجي تلاقاو الاصليه ديال ln دو اكس خصكم تبرهنوا عليها غتجيو نيشان وتكتبوها. دونك غادي ديروها بالتكامل بالاجزاء. دونك التكامل بالاجزاء غادي تحطوا كما كتعرفوا بالتكامل الاجزاء u v prime donc implique u prime وهنايا implique v. دونك u شغادي نحطها هنايا كنعرف ان ln ما عندهاش داله اصليه دونك انا كنقلب على الداله الاصليه. اذا اش غادي ندير غادي نحطها هي u. علاش؟ لان كنعرف هي غير الاشتقاق ديالها دونك غتولي ليا 1 x. ولا كتعرفوا ديك القضيه ديال البيس ديال البيس الا كانت مثلا عندي هنايا ln سابقه دونك هي اللي غنحطها في u اي في بريم كيبقى داكشي الاخر. دونك هنا كيبان لك هنا 1 فوا ln دي اكس دونك غنحط في بريم سي 1 دونك الاصليه ديال 1 سي اكس. وغادي نجي ندير التكامل بالاجزاء عادي جدا. دونك سي كوا سي u فوا في ln دو اكس فوا لو اكس موان لانتيغرال
ديال كيما درت هنايا u فوا v بريم هنايا غتولي لي عندي u بريم فوا v. دونك 1 sur x فوا لو x غادي تختزل ليا غتولي لي لو ln de x فوا لو x موان l'intégrale ديال 1 d de x. انا كنت ديما هاد d de x. دونك سي لو ln de x فوا لو x ناقص l'intégrale ديال 1. l'intégrale ديال 1 سي لو x بلس واحد لا كونستانت. المهم حنا ما عندنا، انا ما عندي غرض بديك لا كونستانت دونك ما يهمنيش. اذا لانتيغرال عرفت ان الاصليه ديال ln de x ديما هي x ln de x موان x دائما وابدا. فين ما تلقاو شي تمرين الداله الاصليه ديال ln غادي تخدموا بهذه. دونك شنو غادي تولي عندي est égal à x au carré sur 2 les bornes plus ln de x fois le x moins x. دونك هذه هي الاصليه ديالها. الاصليه ديالها تلاقيناها في لي بورن ديالها 1 2. الا حسبت هذه دونك غنعوض جوج على 2 على بيسون 2 سي 4 4 sur 2 سي 2 موان 1 au carré سي 1 sur 2. هادشي غير مع التداول غتوليو الحساب يجيكم سهل وغتوليو تحفظوا هادشي. غتوليو تدخلوا لي كونكور غتبان لكم دغيا غادي تكوشيوها كاع ما تحتاجوا ديروا لهذا كاع ما تحتاجوا ديروا البرهانه. دونك سي 2 ديما بقاو تاكدوا لان الحساب راه كلشي كيغلط فيه تاكدوا في الحساب. دونك سي 4 sur 2 سي 2 موان 1 demi. دونك بلس ln de x دونك سي غنبداو بجوج دونك سي ln de 2 fois 2 moins le 2 moins ln de x fois 1 donc ln 1 fois le 1 plus 1. دونك اش غادي تولي ليا هنايا 2 moins 1 demi c'est 2 4 moins 1 c'est 3 plus ln de 2 fois 2 donc ln de 2 ln de 2 ln de 1 كتعرفوا انها هي 0 دونك غتمشي ليا غتبقى ليا moins 2 plus le 1 c'est moins 1. donc 2 3 moins 2 c'est 1 demi plus 2 ln de 2 وكما كتعرفوا ان 1 demi تما كيعطيوكم شي حساب اللي ساهل ما غيعطيوكمش شي حاجه اللي في الميديسين.